أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا وإذا لقوا الذين آمنوا जहाँ पर सबके वहीं पर उंगली रखो, तवज्जो से पढ़ोगे तो फिर काम होगा। وإذا لقوا الذين آمنوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنا معكم إن معكم معكم इसको हिनी की नचक معكم إنما نحن مستهزئون तवज्जो से पढ़ो, तवज्जो से मुस्तहज़िऊन अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम बिहिम अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम बिहिम वयमुद्दुहुम في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما بحد جارتهم فما بحد جارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الله ذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات إلا يبصرون جزاك الله